السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم جميعا متابعينا متابعي قناة تقرير الأوفياء. أستغرب جدا عندما أشاهد أن بعض المسؤولين أو كثير من المسؤولين اليمنيين إلى الآن لم يعرفوا من الفاعل ومن الذي فجر في مطار عدن عند وصول الطائرة التي تقل وزراء هذه الحكومة، حكومة هذه، إلى مطار عدن. ما زال الناس يتخبطوا، وزير يقول فلان، ووزير يقول الجماعة الفلانية، ووزير يقول التحقيقات ستخرج لنا الحقائق، ووزير يتحدث عن أن هناك طبابية في تحديد من الجاني. والمسألة والله أسهل من ذلك بكثير جدا جدا. ابحثوا عن المستفيد تعرفوا من الفاعل فقط. يعني معادلة سهلة جدا جدا. من أكثر واحد مستفيد أو أكثر دولة مستفيدة أو أكثر جماعة مستفيدة أو أكثر جهة مستفيدة مما حصل، عندها نعرف من الذي قام بهذا العمل. يعني من يسيطر على عدن، من يتحكم بعدن؟ المجلس الانتقالي، هذا المجلس الانفصالي الذي يعرفه الجميع، وهذا المجلس الذي لا يخفي أهدافه ولا يخفي الجهة التي تدعمه ولا يخفي أي شيء من هذه الحقائق. هذا المجلس الانتقالي الذي يقوده عيدروس الزبيدي، هاني بن بريك، شلال، وهذه العصابة المدعومة من الإمارات. هذه العصابة التي لا تستحي أن تقول أنها تتمنى أن تكون إماراتية أصلا، ولا أستبعد أنا أنها تحمل جنسيات إماراتية. تخيلوا أسر هذه العصابة كلها في الإمارات. تخيلوا أن هاني بن بريك مثلا له حساب على تويتر، لا يضع صورته على الحساب، يضع صورة محمد بن زايد. إذن عدن يسيطر عليها المجلس الانتقالي التابع 100% للإمارات. الإمارات التي تحرك هذا المجلس، الإمارات الذي تأمره أن يقف يقف، يجلس ينبطح، كل شيء بيد الإمارات. فعندما يأتي الآن شخص ويقول والله جهة فلانية بعيدة هي التي فعلت وقامت وفجرت طيب من سهل لهذه الجهة أن تصل إلى هذه الأهداف؟ من الذي سمح لهذه الجهة أن تحقق هذا الهدف وأن تستهدف المطار؟ أنا لا أدافع عن الوزراء، أنا لا أدافع عن هذه الحكومة أبدا. أنا تحدثت بالأمس أن هذه الحكومة لا تمثل اليمن ولا تمثل اليمنيين. هذه الحكومة جزء منها يمثل الإمارات 100% وجزء منها يمثل السعودية 100%. لا علاقة لها لا بالمواطن اليمني ولا علاقة لها بهموم المواطنين ولا علاقة لها بالوطنية أبدا أبدا. هذه قناعتي الشخصية، وأعتقد بل وأجزم أنها قناعة الكثير والكثير من الشعب اليمني. هذه الحكومة لن تقدم ولن تؤخر. ومع ذلك الذي حصل كما ذكر كثير من المتابعين وكثير من المطلعين على الأمور أن الإمارات غاضبة، أنها لم تستطيع أن تختار كل الوزراء هي. يعني السعودية دخلت في الخط واختارت بعض الوزراء لحسابها. الإمارات تشعر بغضب شديد جدا جدا أن السعودية وصلت إلى هذا المستوى وأصبحت تختار وزراء. يعني الإمارات رغم أنها تسيطر اليوم على القرار السعودي، وهذا أمر واضح، محمد بن زايد اليوم مسير النظام السعودي، كلنا يعلم ذلك، ومع ذلك مستاءة لا تريد للسعودية أن يكون لها أي تواجد داخل هذه الوزارة. يعني عندما سيطرت الإمارات على جزيرة سقطرى، من الذي سهل لها المهمة؟ ومن الذي أوصلها للسيطرة على جزيرة سقطرى غير لجنة الوساطة السعودية والقوات السعودية المتواجدة على الجزيرة، التي جاءت بعد أن اشتبكت قوات الحكومة مع قوات المجلس الانتقالي المحسوب إماراتيا. جاءت القوات السعودية ولجنة وساطة لتفصل بين الطرفين. بعد أيام سهلت المهمة للمجلس الانتقالي وساعدته واستولى على هذه الجزيرة للأسف الشديد. عدن نفس الكلام. عدن تواجهت قوات الحماية الخاصة بهادي مع قوات المجلس الانتقالي قبل أشهر، فإذا بالسعودية تأتي كوسيط لتوقف القتال بين الطرفين. بعد أيام نفاجأ أن السعودية هي التي فتحت الباب للمجلس الانتقالي للسيطرة على هذه المدينة. طبعا السعودية فتحت المجال لسيطرة الإمارات على هذه المدينة. السعودية أيضا لها أجندات ولها أهداف في اليمن، تريد من الإمارات أن تساعدها، لكن الإمارات إلى الآن متكاسلة في قضية مساعدة السعودية. هي لا تريد السعودية أن تكون أصلا في الجنوب اليمني أصلا. ومع ذلك هم متفقين ومختلفين أيضا، هذه الحقيقة، ونحن نعول إن شاء الله على اختلاف حقيقي بينهم يخرج اليمن مما هو فيه. إذن لماذا نحتار ونقول من الذي فجر ومن الذي عمل ومن الذي قام بهذا الفعل؟ وتحدثنا أيضا أن الهدف من هذا الانفجار ليس استهداف الحكومة ولا اغتيال الوزراء. يغتال الوزراء هؤلاء مكسب، الوزراء هؤلاء يعتبروا هدية للتحالف، سهلوا الأمور كلها. يعني إذا كان رئيس الوزراء اليمني معين عبد الملك يتهم بأنه وقع على قصف الجيش اليمني الذي كان على تخوم عدن قبل فترة،
الذي راح ضحية هذا القصف الهمجي الإماراتي السعودي للجيش الوطني اليمني أكثر من 300 ما بين شهيد وما بين جريح. نتحدث عن من؟ نتحدث عن مسؤولين مرتزقة، مسؤولين محسوبين على الآخرين. إذن ابحث عن المستفيد تعرف الفاعل. المسألة لم تنتهي عند التفجير فقط الذي حصل في مطار عدن، لكن وكالة رويترز تحدثت عن شهود عيان أنه بعد أن تم نقل هذه الوزارة المسؤولين، رئيس الوزراء والوزراء الذين معه المبجلين هؤلاء الوطنيين، تم نقلهم إلى قصر المعاشيق في عدن، تم سماع دوي انفجارات هناك. طبعا السعودية من أمس وأنا أتابع حسابات ناشطين على وسائل التواصل الاجتماعي يتحدثوا أنه الحوثي. تقارير إعلامية سعودية تتحدث أن السعودية دمرت طائرة مسيرة تابعة للحوثيين حاولت استهداف قصر المعاشيق. طبعا السعودية أنا لا أثق فيها ولا أثق في إعلامها ولا أثق فيما تقوله. السعودية تبحث عن مبررات. السعودية حتى لو صح هذا الكلام هي المسؤولة عن عدن، وهي المسؤولة عن حماية هذه المدينة، وهي المسؤولة عن كل ما يجري هي والإمارات في هذه المنطقة، في هذا الجزء من اليمن للأسف الشديد. يعني الفضيحة بجلاجل كما يقول إخوتنا المصريين. حتى الارتباك في طبيعة هذا الانفجار وكيف تم تشعر الإنسان والله بالخجل. تقارير في بداية الأمر قالت يحتمل أن الانفجار كان بسبب طائرة بدون طيار، ثم يأتي شهود عيان للجزيرة يتحدثوا أن دوي انفجارات وإطلاق نار سمع في مطار عدن بعد وقت قصير من وصول الطائرة. يعني حصل إطلاق نار وانفجارات. إعلاميين يتحدثوا أن الانفجار حدث جراء هجوم صاروخي. مصدر أمني محلي في عدن يتحدث أن 3 قذائف هاون أصابت صالة المطار. يخرج وزير الإعلام اليمني في فضيحة مدوية، والله أنها فضيحة تعتبر من أكبر الفضائح لهذا الرجل. يخرج مباشرة ليتهم أن الحوثيين هم الذين فجروا. طيب الحوثيين أو غير الحوثيين، على ماذا استندت؟ على ماذا استندت في هذه التهمة، في هذه التغريدة التي تحدثت بها؟ هل استندت على تحقيقات؟ هل استندت على تقريرات أمنية حقيقية أخرجت النتيجة وأخرجت ما حصل بالفعل للناس؟ يعني كلام عجيب. وأنا ذكرت أن هذه التغريدة أؤكد أنها جاءت بالأمر من السفير السعودي في اليمن الجابر، الذي يعتبر للأسف وزير الإعلام التابع للشرعية الإرياني، هذا تابع له جملة وتفصيلا. للعلم الانفجار الثاني الذي حصل في قصر المعاشيق، قصر الرئاسة في عدن، هو الانفجار الأكثر غموضا كما يقول المتابعين والمهتمين بالأمر. طبعا الانفجار الثاني خطف الأنظار أيضا عن الانفجار الذي حصل في مطار عدن، فأصبحنا الآن في دوامة كبيرة جدا. لم يصل الناس إلى حقيقة الانفجار الأول فإذا بانفجارات أخرى قرب المقر الذي يعتبر في الأصل آمن لهذه الحكومة لتمارس منه مهامها. هذه الحكومة ستكون مسجونة داخل هذا القصر، لا تستطيع أن تتحرك ولا تستطيع أن تأخذ أوامر. كل الأوامر هناك وكل السيطرة هي الإماراتيين. المسؤول الإماراتي هو الذي سيقود هذه المدينة وسيقود من فيها، ويقود أيضا الوزراء اليمنيين للأسف الذين سيكونوا كما ذكرت محبوسين داخل هذا القصر. لا يستطيع أحدهم أن يحرك ساكن، يأكل ويشرب، هذا الذي يستطيع أن يقوم به. لا يستطيع أن يتابع وزارة، ولا يستطيع أن يحقق للناس ما يريده، ولا يستطيع أن يكون وزير وطني فعلا. للأسف من قبل بهذه الوزارة وقبل بهذه الإهانة هذا لا يستحق أن يكون إنسان وطني، ولا يستحق أن يطلق عليه وزير يمني أبدا. هؤلاء وزراء محسوبين على الإمارات، محسوبين على السعودية، محسوبين على أجندات التحالف الخطيرة جدا التي تريد أن تمزق اليمن، تريد أن تفتت اليمن، تريد أن تنهي هذا البلد، تريد أن يستمر هذا الصراع الجهوي القبلي، تقسيم المجتمع، طائفية أيضا تستمر في البلد من أجل الوصول إلى أهدافهم. والهدف الأكبر والأعظم هو محاربة الثورة ومحاربة هذا الشعب الذي ثار على مستبديه وعلى الطغاة الذين حكموا عائلة عفاش التي حكمت البلد ما يقارب من 30 سنة أو أكثر. ولذلك هم يريدوا أن يؤدبوا هذا الشعب، ويريدوا أن يوصلوا رسالة أيضا لشعوبهم أنكم إذا ثرتم علينا وإذا حاولتم أن تتخلصوا منا سيكون مصيركم أسوأ من المصير الذي تعيشه اليمن وتعيشه سوريا وليبيا وهذه الدول التي ثارت والتي أرادت أن تخرج من هذا النفق المظلم، نفق المستبدين. في الختام نختم أيضا بالمقولة التي بدأنا بها: ابحث عن المستفيد ستعرف من هو الفاعل. هذه المعادلة هي التي ستخرجنا إلى طريق، وهي التي ستوضح لنا ما الذي يجري في هذا المكان للأسف من اليمن، ومن الذي يقوم بهذا العبث ليلا ونهارا، والذي لا يريد لهذا البلد أن يستقر. في الختام لكم من التحية، لا تنسوا الاشتراك في قناة تقرير، لا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.